الكريم ملكته وإن أنت أكرمت اللئيم تمرد. نعم. يعني ويقول لك الكرم عندما يكون في غير محله هذا خطأ، هذا مذمة وليس صحيح، وأنتم ربما ترتكبون هذا الخطأ. لا شو يا اخي اسعد، احنا كيف قلت لك تربيه، احنا هكا تربينا، احنا قرون وحنا المغاربه هكذا، احنا عندنا الكرم فين ما مشيتي، في باب المساجد، رمضان، الافطارات. انت جيت ذكرني اي باب في المغرب دق عليه تقول ليه باغي ناكل والله ما يردها لك في وجهك. انت شفت هذا في ايام الزلزال، شفت هذا الرجل صاحب الدراجه اللي اتى بالكيس؟ انت عارف. طيب حمزه، يبدو انت تسوق يا حمزه، انت مش معانا بكامل تركيز. لا انا معاك والله، لا معاك بكامل. طيب اكمل يا حمزه، أكمل. البروتوكول المغربي والاصاله والتقاليد المغربيه وكل شيء مغربي يدرس لاعتى الدول في الخفاء. هذا التنظيم المغربي والبروتوكول اي شيء مغربي والاكل المغربي كل شيء يدرس في الخفاء. والعديد انا بارك عليا اعترفوا بي الدول العظمى، إذا اعترفت بها أمريكا وإسبانيا وإيطاليا. كيف يعقل بأن إيطاليا تتكلم عن الملاعب المغربية وتتكلم عن التنظيم العالمي وتتكلم عن الأمن المغربي وتتكلم عن الحفاوة الاستقبال وعن المطارات؟ أنا والله أعيش في بلجيكا والله لحد الآن ولا شفت محطة قطار زي محطة أكدال ولا محطة الرباط ولا محطة الدار البيضاء ولا أي محطة مثل المحطات المغربية. أنا هنا ببروكسل والله ما شفت حتى الترامات قديمة، يعني كل شيء جديد في المغرب. واتمنى الشعب المغربي هو في كامل الوعي انه غيحافظ على هذاك الانجازات العظيمه. الحمد لله والله ما خسرنا ولا شيء، بالعكس ربحنا قلوب الناس، ربحنا القلوب الصافيه. وشكرا لك الاخ اسعد، لا في المساحه نتكلم فيها ونفتخر اننا مغربي. والله الوطن الملك وانت تعرف جيدا ما هو المغرب. الله يحفظك. في مجموعه الجرائد هذه القاعده ظهرت، هذا هو السؤال ديالك، شنو استفدنا حنا من هذا الكام اللي دوزناه. واحد القاعده اش كتقول ان المصالح المجتمعيه كتبنى على مصالح، ماشي على الجغرافيا، ماشي على اللغه، ماشي على حتى حاجه. المغرب يتعامل بعقليه براغماتيه، بعقليه خصو يتخلص. راه كان قال وليد الركراكي يجب ان يتخلص من الانتماءات الجغرافيه. كيفاش ممكن تعتبر الكلام ديالي متطرف شيئا ما، ولكن هذه هي الواقعيه. يجب لا وضحها شويه عشان عقولنا صغيره بصراحه. الكلام الطرح الاكاديمي هذا شويه يصعب علينا. حاول تبسط الفكره وتوصلها بالدارجه حتى. يجب ان يبتعد المغربي من مقارنه نفسه بمناطق جغرافيه. العالم هو عالم واحد، وكخص المنافسه في القمه دائما، واخا تكون المنافسه مع غرب، مع شرق، مع الصين، مع اي حاجه، خصها تكون منافسه على الصعيد الكوني. ما نبقاوش نفكروا واش حنا افضل او لا الجزائر افضل من مصر، افضل من تونس، افضل. المنطق الجغرافي منطق مدمر. الا بقينا كنقارنوا راسنا بواحد المنطقه غنكونوا حنا الافضل في الاسواء، نحن احسن ناس في اسوأ منطقه، وهذا تفكير غلط وتفكير مدمر للغايه. كخص بحال دابا بحال اللي كان كيقول وليد الركراكي، وهذا خصكم تفهموا مزيان. وليد الركراكي علاش قال انا لا امثل العرب؟ ماشي كنستعروا من العرب،